نرجع مع بعض والشاعر الكبير راضي الطهطاوي. اهلا بحضرتك مره اخرى. اهلا اهلا يا استاذ هاله. اهلا طيب اهلا بيك. حضرتك نبدا القصيده من ثاني. نبدا القصيده من تاني، اتفضل. طيب ست هانم انت مين؟ انت بلسم للانين، ضحكتك في الدنيا بهجه، همسه تطلع من شفايفك تبقى غنوه بالف لهجه، احلى كلمه حب فينا، انت ورد الدنيا لينا، انت خاله ولا عمه ولا تنتو اغرانينا، يلي اجمل حاجه حلوه تسعد القلب الحزين، انت امي وكل روحي، لما طيف الشوق يعدي تجري وتخفف جروحي، انت بستان جوه بيتنا بالحنان دايما تفوحي، انت اختي وفرع ظلي وحضن بابا اللي فاضلي، ومهما احلف 100 يمين. ست هانم انت مين؟ انت النص الحلو بتاعي، زوجتي حبيبتي، فين العشره مكانتي وهبتي، ابقى يتيم في يوم لو غبتي، ابقى محروم من الموده، ابقى عطشان للحنين، انت بنتي زنتي، لو تحسي في يوم برد تغزلي قلبك لحافي، لو في مره الموج بيعلى تسندي ظهري وكتافي، ست هانم انت جارتي، رمز العفه في سمعه حارتي، عشره عمر وليها سنين، انت زميلتي، عمرك يوم عن صح ما ملتي، اهلك هم حبايب عيلتي، هي الدنيا ست وراجل، هي الدنيا بنات وبنين، انت مين؟ يكفي انك رمز شهد يدوب في كاسي، جينا منك ده انت جوفك نبع شاسي، انت اشعار المحبه لما يبقى الكون ده قاسي، انت قمري ونور ضياه طول ما عايش في الحياه، انت تاج فوق الجبين، انت تاج فوق الجبين. تحيه كبيره جدا لحضرتك والله يا استاذ راضي. أشعار الله على المحبة. الكلام أشعار الجميل. المحبة يعني. جميل جدا جدا. كل الشكر لحضرتك الشاعر الكبير راضي طهطاوي وقصيدته عن المرأة بعنوان ست هانم. ألف شكر لحضرتك، يعني الكلام كله والله صح يعني يا أستاذ راضي. هم المساندين والداعمين الحقيقة، ولما بيبقى راجل على مستوى عالي من الوعي الحقيقة ده بيبقى يعني في مساند للمرأة وداعم ليها وداعم للجهات اللي هي بتشتغل، لأنه هو شاعر فليس له هدف الحقيقة غير الاستنارة بالنسبة للمجتمع. صحيح. فبيؤخذ كلامه على أنه محل تقدير واحترام. طبعا طبعا. لأنه هو ملوش مصلحة في غير أنه بيتكلم عن واقع بيخلي الناس حتى تتعاطف مع القضية. صحيح. يمكن والله. لما يجي مسؤول ويتكلم يعني الناس بتبقى حذرة منه شوية، لكن لما يكون طبعا شاعر ومثقف وكده، واحنا بنشكره على القصيدة وعجبني معانا في حلوة. كلامك ان هي استنارة فعلا ده صحيح. للمجتمع. جميل جدا. شكرا أستاذ راضي.